إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. مقاصد الشريعة الإسلامية. منها هنا بحر الشريعة قد جرى، والعلم من تلك الرحاب تفجرا. برنامج يعده ويقدمه بهاء عبادة. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم في حلقة جديدة من البرنامج. نرحب في بدايتها بضيفنا فضيلة الدكتور محمد محمود الأعرج بكلية أصول الدين بجامعة الأزهر الشريف. مستمعينا الكرام، ما زلنا نقف مع المقاصد الشرعية التي تضمنتها قاعدة النسخ في الأحكام الشرعية. كنا في الحلقة السابقة قد تحدثنا عن مقصد عظيم يتعلق بالنسخ، وهو مراعاة مصالح العباد. في هذه الحلقة نتحدث عن مقصد آخر، وهو التدرج في إصلاح الفرد والمجتمع. ضيفنا الكريم، نريد أن نلقي الضوء على هذا المقصد الشرعي الهام من خلال النسخ وما فيه من مقاصد شرعية. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين وخير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الناظر المتأمل يرى أن التدرج سنة من سنن الله سبحانه وتعالى في خلقه، فالكون وما فيه لم يوجد دفعة واحدة، رغم قدرة الخالق سبحانه وتعالى على إيجاده كذلك. وانظر إلى نمو المخلوقات من إنس وحيوان وطير وحشرات وغيرها، فإنك سترى أنها لا تكون ناضجة منذ لحظة وجودها الأولى، وإنما تتدرج من الذرة إلى أن تصل إلى خلق ناضج ومكتمل. وانظر كذلك إلى تعاقب الليل والنهار، فإنك لا ترى أحدهما يقفز إلى الأفق فجأة لينتزعه من الآخر، وإنما يتسلل كل واحد منهما خلف الآخر تسللا تدريجيا حتى يسلم له الأفق قيادة وتصفو له صفحة السماء. وإنما يتم ذلك في انسيابية وهدوء يجعل من تلك الظاهرة سحرا لمن يتأملها، والأمثلة على ذلك أكثر من أن تحصر، وكلها تؤكد على أن التدرج سنة من سنن الله سبحانه وتعالى في خلقه، بل وفطرة فطرهم عليها، وهو الأمر الذي راعته الشريعة الغراء في أحكامها. لكن ضيفنا الكريم، كيف قررت شريعة الإسلام هذا المبدأ، أعني مبدأ التدرج، وكيف طبقته في أحكامها؟ لقد ظهر الإسلام بين أناس ترسخت فيهم عقائد الجاهلية وعاداتها، بحيث أصبحت جزءا لا يتجزأ من تركيبتهم وطبيعتهم. ومن المستحيل عقلا وواقعا أن يتحول هؤلاء الناس من النقيض إلى النقيض بين عشية وضحاها لأجل تلك الدعوة التي ظهرت في شبه الجزيرة العربية، وإنما احتاج ذلك التغيير إلى أعوام وأعوام من الدعوة تدرجت فيها شريعة الإسلام بهؤلاء الناس رويدا رويدا، حتى استقام حالهم وانصلحت طبائعهم، واستطاعوا أن يتقبلوا ما لم يكن من المحتمل أن يتقبلوه قبل ذلك. ضيفنا الكريم، نود أن نضرب الأمثلة على ذلك حتى يتضح الأمر لمستمعين الكرام. نأخذ مثالا على ذلك بتحريم الخمر، فقد كان الناس في الجاهلية يدمنون الخمر إلا قليلا ممن منعتهم عقولهم عن ذلك. وإذا نظرنا في القرآن فإننا سنجد أن أول آية نزلت في الخمر هي قوله سبحانه وتعالى: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. فلم تحرم تلك الآية شرب الخمر،
وإنما اكتفت بتبغيضه إلى النفوس، وذلك ببيان ما فيها من الضرر حتى يشرع العقلاء في الابتعاد عنها شيئا فشيئا. ثم نزل بعد ذلك قول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، فحرمت شرب الخمر قبيل الصلاة، وذلك ليكون المصلي واعيا لما يدعو به فلا يدعو على نفسه بدلا من أن يدعو لها، إلا أنها لم تقل في الخمر قولا فاصلا، فهذا التحريم وإن استغرق معظم اليوم، إلا أن هناك أوقاتا يمكن فيها شرب الخمر كما هو الحال بعد صلاة العشاء. لذلك قال عمر رضي الله تعالى عنه حينما تليت عليه تلك الآية: اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا، فجاء التحريم القاطع بنزول قول الله سبحانه وتعالى: إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. فدعي عمر رضي الله عنه فتليت عليه، فلما بلغ قوله تعالى: فهل أنتم منتهون؟ قال: انتهينا. وبذلك يتضح لنا كيف تدرجت شريعة الإسلام في تحريم الخمر، ولو نزل تحريمها دفعة واحدة لما تقبله الناس كما تقبلوه، وهذا هو ما قصدته أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها فيما رواه البخاري في صحيحه أنها قالت: لو نزل أول شيء لا تشربوا الخمر لقالوا لا ندع الخمر أبدا، ولو نزل لا تزنوا لقالوا لا ندع الزنا أبدا. ضيفنا الكريم، كان هذا مثالا واضحا لأمر كان الناس معتادين عليه ثم حرمته شريعة الإسلام، فكيف تدرجت شريعة الإسلام في تطبيق الفروض والتكاليف الشرعية؟ لم يكن الناس في الجاهلية معتادين على التكاليف الشرعية كالصوم والصلاة، ومن ثم تدرجت شريعة الإسلام في فرض تلك التكاليف. أما عن الصلاة ففرض قيام الليل في أول الأمر حينما نزل أول سورة المزمل، ثم نسخت تلك الفرضية واستبدلت صلاة الليل بصلاة ركعتين في الغداة وركعتين في العشي. ثم جاءت ليلة الإسراء والمعراج، وفيها فرض الله سبحانه وتعالى على المسلمين 5 صلوات في اليوم والليلة. وأما عن الصيام فكان أول ما شرع فيه صيام 3 أيام من كل شهر، وصيام يوم عاشوراء. ثم نزل قول الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، ففرض الصيام على التخيير، فكان من شاء صام ومن شاء أفطر وكفر عن صيامه. ثم نزل قول الله سبحانه: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، فأصبح صيام رمضان فرضا على كل مستطيع. ضيفنا الكريم، وفي ختام هذه الحلقة ما الذي ينبغي علينا أن نتعلمه من ذلك في إصلاح الأفراد والمجتمعات؟ أعني التدرج في إصلاح الفرد والمجتمع. ينبغي علينا أن نطبق هذا المعنى في تربيتنا لأولادنا وغرسنا روح الإسلام فيهم، وهذا هو ما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يعلمنا إياه. فقد أخرج أحمد في مسنده أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مروا أبناءكم بالصلاة ل7 سنين واضربوهم عليها ل10 سنين، إذ لا ينبغي علينا أن نعاقب أبناءنا على ترك الصلاة وكذا غيرها من العبادات والأخلاق والفضائل إلا بعد أن نعودهم عليها بالتدريج، كما ينبغي لولي الأمر أن يراعي ذلك التدرج في إصلاح ما في المجتمع من مفاسد وفرض ما لم يعتد عليه الناس من إصلاحات، بحيث يستطيع الناس أن يتقبلوا ذلك ويتكيفوا معه، والله أعلم. إخوة الإيمان، إلى هنا نأتي معكم إلى ختام هذه الحلقة، وفي ختامها نشكر ضيفنا فضيلة الدكتور محمد محمود الأعرج بكلية أصول الدين بجامعة الأزهر الشريف. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدمنا لكم مقاصد الشريعة الإسلامية، أعده وقدمه لكم بهاء عبادة.